السلام عليكم ومرحبا بكم معايا مره اخرى في قناتي معايس. غادي نشوفوا هاد الكيكه الاكثر من رائعه اللي كتجي لذيذه بزاف، كتجي عامره بالمكسرات، لذيذه في المذاق وراقيه في المنظر. مع العسل كيزيد عاوتاني واحد اللمعان وواحد اللذه وواحد الاضافه، لانها هي بدون سكر وبدون دقيق ابيض. الكيكه كتصلح لاصحاب السكري اللي عندهم مشكل ديال الجلوتين، اللي عندهم اللي متبعين نظام غذائي صحي، اصحاب الحميه، يعني الناس العاديين، لانها لذيذه. الاطفال اللي عندهم مشكل ديال الشهيه مشدوده لهم، يعني هاد الكيكه بالمكسرات ومقادير اخرى اللي غادي تعرفوا عليها حالا، غادي تفتح لهم الشهيه باش ياكلوا اشياء اخرى، وحتى لو ما كلاوش هي كافيهم، لان فيها جميع المكونات اللي كيحتاجها الجسم. الكيكه كتجي رطبه فعلا وكتجي فازقه بفضل بواحد المكونات اللي غادي نتعرفوا عليها حالا، وديك القرمشه ديال اللي كنجيبوها من المكسرات كتجي فعلا لذيذه. كنتمنى انكم تجربوها. اذا شربتوها مع شي كويز القهوه مثلا، اولا كويز الحليب اولا اتاي، كتبقى حسب الرغبه المشروبات ديالكم. الاساس انكم تحضروها في البيوت ديالكم لوليداتكم. انا دورت لكم باش تشوفوا كيفاش كتجي طبقه متساويه. يلا حالا تعرفوا على المقادير. عندنا 2 البيضات، عندنا 5 المعالق ديال زيت الزيتون اللي كتكون خفيفه، عندنا كاس ديال الخيزو ما يعادل 2 خيزويات كبار بالماء ديالهم مسلوقين، 1 البنانه، 2 معالق ديال العسل، والتفاح والمكسرات كيبقاو هما يعني في الاخير. خنيشه خميره د الحلوى ما تعادل 7 غرام، وطبيعه الحال الشوفان اللي فحال هكا اللي انا طحنته يعني ورجع فحال هاد. تجيبو دابا نبداو في الطريقه. غادي نجيبو ديك الجزر ديالنا اولا خيزو، 2 خيزوات اللي مسلوقين في شويه د الماء، كنخليوهم بالماء ديالهم، وكنضيفوا لهم ديك البنانه. هاد الخيزو مع البنان كيعوض لنا كاس اليوغور. اول حاجه ان فيهم السكريات الطبيعيه ما نخافوش منها. الجزر كيعطينا ديك اللون وكيعطينا ديك البيتا كاروتين اللي كتعطينا النضاره للبشره وفيها فوائد كثيره. غادي نبداو نطحنوا فيها حتى كنرجعوا ديك الخليط املس ومتجانس وما بقاش فيه الكويرات. في الاثناء اللي غنكون انا كنطحن، غادي نشكر الاخ زكريا الصديق العزيز على قلوبنا، اللي كتب لي في الكومونتير انه خصو شي كيكه هكا لاصحاب السكري، وانه هو اصيب بداء السكري. فكنقول له الله يشافيك، وان شاء الله هيدا مره نديروا وصفات خاصه هكا بمرضى السكري وبالحميات. علاش لا؟ حتى حنا كنستافدوا من يعني من وصفات السكري، كيصلح لنا حتى لينا حنايا باش نحافظوا على الرشاقه ديالنا. دابا ملي طحنتها غادي نكمل على المكونات، يعني غنضيف البيض في هذه اللحظه هذه. كنصفيها مزيان، عرفتي راه كتولي بحال بوغي ديال الاطفال الصغار، ولكن فريمون كتجي لذيذه. غادي نبدل الراس ديال الطحانه. دابا غنحتاج الفوي، وغادي نضيف ديك 2 البيضات ديالي نهرسوهم. يعني انا مبغيتش نزرب الفيديو باش يستافد الجميع، وبما اننا الشخص اللي طلب هذه الوصفه هذه انه راجل، يعني نديروا له مرحله بمرحله. وغادي ملي هرسنا ديك 2 بيضات دابا غادي نطربوهم بالفوي. تقدروا ديروا هذه المرحله هي بيدكم كما انكم ديروها بالماكينه. من بعد ما طربناها مزيان ديك البيض مع خيزو والبنان، كنضيفوا الزيت، وكحنا كنطربوا 5 المعالق ديال الزيت البلديه الخفيفه. كنأكد على الزيت البلديه الخفيفه، يعني باش كنعطيكم هكا. ما كايناش الزيت البلديه عوضوها بزيت نباتيه، ولكن بالنسبه حنا غنديروا لاصحاب السكري من احسن الزيت البلديه الخفيفه. العسل الحره ما تعادل 2 المعالق. وواحد الاضافه باش نخلي المسؤوليه ديالي، استشاره طبيه ضروري منا. اصحاب السكري كاينه اللي ممنوع ليهم العسل، ممنوع ليهم الزبيب، فضروري استشاره طبيه، حيت كاينه اللي واخا ياكلوه كيكونوا كياخذوا غير باستيات، وكاينه اللي ممنوع ليهم حيت كياخذوا الانسولين.
يعني كل واحد على حسب المرض ديالو. من بعد ما خلطت المكونات كامله اللي هي خيزو والبنان والبيض والعسل والزيت، كنبدا نضيف الشوفان المطحون، يعني هو اللي كيعوض لي الدقيق، وكنضيف خميره الحلويات الزا ما تعادل 7 غرام، حيت انا مبغيتش ديك الكيكه ديالي تجي عملاقه غليظه، بالعكس لان غيكون فيها المكسرات كتعجبني تكون رقيقه وخفيفه. غادي نبدا نطربهم هكا وانا كنضيف في الدقيق حتى كتنحصل على واحد الخليط متجانس ما يعادل يعني 6 المعالق غادي تكون ديال الطحين عامرين ديال دقيق الشوفان، ماشي الطحين الابيض، دقيق الشوفان. كنبدا هكا نخلط، ضروري ما كنعمل الفوضى بديك الماكينه كترش لي هيدا، ولكن ماشي مشكله. وانا كنضيف 2 معالق ونخلط، نضيف معلقه ونخلط حتى كنوصل للنهايه ديال الخليط، وكنشوف القوام ديالو كيجي يعني خفيف، ما كيجيش ديك الثقيل كما كنقولوا. هنايا غادي نجيب واحد المول اللي مدهون بالزبده واللي درت له ورق المطبخ اولا ورق الزبده باش ما تلصقش معايا. انا اخترت هذا المول هذا اللي كيجي شويه صغير، وانتم حسب الرغبه. كنضيف ديك قشور الحامض اللي كنت حكيتهم من قبل باش كيعطوني واحد النكهه رائعه مع ديك الجزر. شوفوا العجينه كي جات اولا الخليط جا اورانج برتقالي، وكنبدا نصبو في المول ديالي. شفتوا كي كيهود، حيت هو غادي يجي معلق لان فيه الجزر وفيه البنان، وما كيجيش ديك خيط واحد. يعني شوفوا الكبه كي كتجي، وفي نفس الوقت خفيف لان ما عملتش فيه الدقيق بزاف. المقادير غتلقاهم في صندوق الوصف. وايضا كاينه واحد في القناه ديالي حاطه واحد المافن ديال التومه اللي كتصلح لاصحاب الحميات وداء السكري. دابا نخلي لكم الرابط ديالها حتى هي في صندوق الوصف. دابا غادي نجيبو ديك الزبيب حفينه، قطعتها ستيتوا حفينه، يعني ما نقدرش نعطيكم القياس ديال المكسرات، حفينه اليد. اللي عندكم في الدار، عندكم اللوز عملوه، عندكم قرقاع عملوه، عندكم بندق عملوه، نتوما حسب الرغبه. انا هادشي اللي متوفر عندي في الدار هو اللي عملته، يعني شويه ديال القرقاع وواحد شويه ديال الزبيب هكا حفينه بيدي قيمه ما رشيت هيدا، والحفينه ديال هكا الشوكولات. هذا الشوكولات كنأكد عليه 70% د الكاكاو بلا سكر، بدون سكر، سينا سكر، راه ولا متوفر في جميع المتاجر والمحلات التجاريه. دابا غادي نجيب واحد سباتولا وغادي نخلط هذوك، حيت انا باغا كل الكيكه ديالي كلها تلبس بديك المكسرات كامله وتجانس مع بعضياتها. ودابا من بعد ما حكيت ديك 2 تفاحات ديالي في الحكاكه الغليظه، كنأكد عليها الحكاكه الغليظه. شوفوا كي حكيت غنديرها من الفوق، هذه ما غادي نخلطها ما والو، هي اصلا غتبقى لي فوق الكيكه، يعني غادي تجي ديك الكيكه مشوكه. وكنوزعها هكا حتى كنوزعها على الجوانب وعلى الوسط وعلى الكيكه كامله، وكنرجع نهز عاوتاني ديك الحفينه د الزبيب اللي بقات لي وكندردرها هكا من الفوق، وكنجبد عاوتاني حتى ديك الشوكولاتي الشيبس، شوكولاتي شيبس حتى هي كنوزعها. كتبقى هادو كاضافات حسب الرغبه، يعني ما تلتزموش ديروها ولا ما ديروهاش، ولكن كتعطيها واحد الاضافه وواحد اللذه غزاله. وديك التفاح هو اللي كيهبط الماء ديالو كيخلي الكيكه فازقه، والقرقاع هو اللي كيعطيها القرمشه، والزبيب كيعطيها حلاوه. يعني كل حاجه عندها الوظيفه ديالها في هذا الكيك هادي. صافي غادي نستمر هكا حتى كنوزع على كل شيء. هاد المكسرات كندخلها الفران اللي كيكون مسخن على درجه حراره 180 لمده 25 دقيقه. ضفت اضافه اخرى اللي هي الشوفان باش هكا نعرفوا ان دقيق الشوفان هو اللي حاضر في هذه الوصفه.
ديك حبيبات الشوفان حتى هو عملت له واحد الرشه خفيفه. نأكد على الفران مرة أخرى مسخن على درجة حرارة 180 لمدة 25 دقيقة. القرفة إضافة اللي بغيتو تعملوها عملوها، ما بغيتوش كتبقى حسب الرغبة. دريدرة هكا القرفة من الفوق كتعطيها واحد النكهة وواحد اللذة وواحد الرائحة اللي هي غزالة ولذيذة بزاف. دابا ندخلوها الفران ونرجعو نتلاقاو. وهذا هو الشكل النهائي كيف ما تعرفنا عليه في الاول الفيديو. ودابا ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامه، ولقائي يتجدد بكم في فيديو قادم ان شاء الله، وفي وصفه جديده وفي شهيوات جداد، ونكون خفيفه على قلوبكم، ونتمنى ان الوصفات ديالي تجربوها. الى اللقاء.